ولذلك الرزق نوعان، الرزق نوعان، كسبي ووهبي. أما الوهبي هو الذي ليس لك فيه أي اجتهاد، وهبي. مثل الآن أنت خرجت وهذا شكلك، أو يهبك الله سبحانه وتعالى ولد، أو يهبك الله سبحانه وتعالى بنت. وذاك لاحظ كل آيات الذرية في القرآن تتكلم عن هبة. لله ملك السماوات والأرض، يهب يخلق ما يشاء، يهب لمن يشاء إناثا ويهب من يشاء الذكور. لما دعا زكريا هنالك دعا زكريا ربه قال ربي هب لي من لدنك ذرية. في الدعاء ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين. جبريل عندما أتى إلى مريم ماذا قال لها؟ قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. في الآية الثانية في سورة الأنبياء قال فاستجبنا له ووهبنا له يحيى. إذن هذا وهبي، ليس لك أي علاقة، اطلبه من الله. لو عندك ما عندك من الدنيا، إذا لم يعطك الله لم يعطك الله. ولاحظوا بعض الناس عنده ثروات الدنيا ويريد ولد ما يستطيع، إذن هذا وهبي. القسم الثاني الكسبي. الكسبي هو الذي لك فيه اجتهاد. أكثر تفكير الناس في الرزق وين منصب؟ في الكسبي، وينسون الوهبي الذي وهبك الله، مثل صحتك وعافيتك هذه، هذا وهبي، وهبك الله هذه الصحة والعافية، احمد الله عليه.